يا حظ كثر العنا وش هو على شانه، وش هو مصيري معك في وقتي التالي. من ضيقة الصدر كني وسط زنزانة، لي عام واكثر وانا متغير حالي، نفسي على الخايع الممطوره، ولهانه عن زحمة الناس ودي بالخلا الخالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لغب عن تغطيه الرسالة جوالي، وتوان كالجيب للمطراش مليانة. لكن وين الخوي اللي على بالي، اللي يصول الصداقة معه من صانه، ما هم مرة رخيص ومرتنا غالي، بيني وبينه صداقه ود وميانه، وان ما تهيأ قطعت الفرجة الحالي. ما دام نفسي على المنهاج نشطانه، بهديلها جل وقتي وارخص ريالي. اقطع فجوج الخلا واشوف حيانه، واسج في كل خبت ما بها زوالي. الخبت عندي ولا السوده وشيبانه، خصنا لي جيت روضنا نبته اشكالي، وسمع طير الحمامة يكوسر الحانه، وشمس العشي مالته وخلفني ظلالي، وارتاح لارخى ظلام الليل جنحانه، وجرت جمر المنارة تحت معمالي. اسج واسري فكري واطلق عنانه، يحلالي الليل والتفكير يحلالي، افكر بصنع رب الكون سبحانه، ويمضي بي الوقت وانا دال هنا سالي. من بعض الاوادم صخر لسانه، لمجالس اهل الخنا والقيله، والقالي زي اللي ابليس عرض فلانه وفلانه، يبهت ويهتك عسى ما فاله فالي. صحيح بعض المجالس ما لها خانه، والبعد عنها بجو الوحدة اشوالي. تغيب عني هموم القلب واحزانه، لغب عن تغطيه رسال جوالي.